السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالإخوان المهتمين بالأسواق المالية. غادي نحللو اليوم الباوند دولار على الساعة بالنسبة للصفقة المقبلة. دونك كما قلنا في التحليل اللي داز الأسبوع المقبل على الباوند جي بي إكغيك، قلنا بأن داك السيبور ديال الفرايم د 4 ديال السوايع اللي جا السوق راه يعني وصلو كيختبر فيه، ولكن لا فاليداسيون ديال لاشا مازال ما دارتش، وحنا غنشوفو بخي لوفيرتور اليوم، يعني من بعد ما يفتح السوق اليوم وغدا غادي نشوفو الرياكسيون ديال لي زاشتور، واش غادي يكون في المستوى اللي غيخلي السوق يرتد على ديك الدعامة. وهنا كما كنشوفو هنا عندنا على الفرايم ديال الساعة في الباوند دولار، لاحظنا بأن واحد الحركة سعرية قوية عرفها الدولار في هذا الأسبوع الماضي، لاحظناها في الأورو دولار، لاحظناها في الباوند دولار، يعني كاين واحد الانتعاشة بالنسبة للدولار، ولكن هذا ما كيعنيش أنه غادي يستمر، لحقاش كنشوف بالنسبة لهاد النيفو ديال الثمن في الباوند دولار ولا النيفو ديال الثمن على لورو دولار، كنشوف بأن غادي يكون واحد الانقلاب في السعر، غتولي واحد الحركة سعرية للأعلى اللي غادي يشدو يعني لي زاشتور غيشدو لا مان في السوق. دونك هنايا إلا لاحظتو معايا دابا هنا على الفرايم ديال الساعة في الباوند دولار عندنا كوم فوغيي، عندنا هنا مثلا جبنا باش رسمنا هاد الدعامة، هاد السيبور هذا رسمناه من هنا، خدينا هاد النقطة هادي ودرنا هاد جوج هاد لي دو، وجينا ولا لاحظنا السوق هنا راه جاي يختبر هاد السيبور هذا. إلا لاحظتو معايا دابا باش نقلبو على الديفيرجونس غادي ناخدو هاد الكخو هذا في الإما سي دي، والإما سي دي كيما قلنا غادي تاخدوه دابا الديفيرجونس كنقلبو عليها في 3 د الحوايج، كنقلبو عليها سيغ إر إي سي، سيغ ستوكاستيك، وسيغ ليما سي دي. أنا في لي ريسي وفي ستوكاستيك ما لقيتش، لقيتها في الإما سي دي، والإما سي دي 12.26 يعني بار ديفو. دونك إلا لاحظنا هاد لو كخو هذا في الإما سي دي مع هاد لو كخو اللي حاليا كيتكون هنايا في هاد النيفو دو بخي اللي وصلو للباوند دولار، غادي نلقاو بأن كاينة اون بوسيبيليتي دو ديفيرجونس، على أساس يكون هاد سميتو هاد لي نيفو ديال ليستوغرام ديال لي ماسيدي ما غينزلوش، ما غيزيدوش ينزلو. دونك غادي نلاحظو بأن السيبور جاي هابط أوبليك، ومع هاد لي دو كخو ديال لي ماسيدي نلقاوهم يتلاقاو في المستقبل. دونك كاينة اون ديفيرجونس، إلا لاحظنا غادي يتلاقاو يعني ماشي متوازيين. دونك هنا يعني البروبابيليتي ديون أشا فورت غادي تكون في هاد النيفو دو بخي، مي هاد بالنسبة لا كونديسيون الأولى اللي هي لا ديفيرجونس هي ديجا كتكون، يعني غادي ننتظرو بالنسبة لواحد 10 سوايع ولا 7 سوايع الجاية غيبان لنا الطريق بأن لا ديفيرجونس غتكونفيرما 100%. أبخي غادي يبقى لنا أننا نعاينو هاد لي كور، يعني لي بوجي ديال الساعة يدوزو هاد لا مويان موبيل 20 ديال البوند دو بولانغر، ويدوزو هاد لا مويان موبيل 14. ملي غيوصلو لي بوجي غيطلعو فوق هاد لي دو مويان موبيل، وغيكونو هرسو هاد ريزيستونس اللي راسم هنا، غادي تكون عندنا اون فورت أشا، وديك الفورت أشا يمكن لك تدخل مباشرة وغتحط لو ستوب على سيغ ديرني بلو با هنا، وغدير لوبجيكتيف ديالك دو فوا هاد ديرني بلو با، يعني هاد المسافة ما بين لونطخي والستوب لوس اللي حطيتيه في آخر قاع هنا غادي تقلب عليه 2 مرات في السوق. وكيما هكا إلا لاحظنا باش التحليل ديالنا أنه منطقي، حيت ملي تحققوا هاد الشروط وشرينا هنا غتلقى السوق فعلا غيجي يقلب على هاد الريزيستونس اللي ديجا كاينه راسمها السوق ها هي، وعاود ديجا من هاد لا ريزيستونس هادي يمكن لينا عاود نبيعو فيها بروشينمون، تقدر تكون من هنا 4 أيام، تقدر تكون من هنا 2 جوغ، حنا ما عارفينش. المهم التحليل ديالي الباوند دولار على الفرايم ديال الساعة هو هذا،
وحنا غادي نبداو نديرو تحليل على شاك يعني سواء على لي زانديس ولا على لي زانديس. أنا حاليا كنخدم على الكاك 40 لحقاش كاك 40 ساهل شوية، وحركة السوق ديالو يعني probabilité باش تعرف اتجاه السوق ساهل. وبالنسبة خلاص الفوركس لي بير ماجور اللي هما معروفين فيهم الدولار ولا الأورو، هادوك راه غادي نديرو لهم تحليل يعني ملي تبان شي فرصة على الفرايم الكبير، يعني الفرايم كنقصد الساعة من فرايم الساعة الأش ان فوق، راه نديرو التحليل ديالها ونبوستيوها في سيرتو على لاباج ديال ميكناس تريدين كلوب ولا في لاشين يوتيوب. دونك كيما قلت لكم حنا غادي نراقبو دابا الحركة السعرية من بعد ما يفتح السوق في الساعات المقبلة. إلا السوق دار واحد الرجوع في يعني عرفت واحد الحركة سعرية للأعلى، والسوق يعني قطع هاد لي مويان موبيل 14 و 20، هاد لو كرو ديال لي ماسيدي ما زادش هبط، يعني بقات لا ديفيرجونس باينة. دونك مباشرة ما يقطع السوق لي مويان موبيل 14 و 20 غادي نشريو، وغادي نقلبوا على يعني كما كنا كنقولوا نشريو 2% من الكابيتال، وغادي نقلبوا على 4%. غادي نحسبوا داك ستوب لوس ما بين لونطخي ستوب لوس اللي حطينا في اخر قاع دار السوق، غنحسبوا العدد لي بوان اللي كاينين تما وغادي نضبلوهم في التي بي. هذا هو اللي كاين، ونتمنى لكم بداية أسبوع موفقة، والسلام عليكم.